بسم الله الرحمن الرحيم. للصورة حاضرين. مين؟ أنا أبو طاحون. أبو طاحون، هلا والله، حيا الله. إي والله. خلاص وقل لي شو بدك مني وليش بعت وراي؟ يا أخي بعت وراك مو مشان تعذب حالك وتجي، بعت وراك مشان الا شيك براسي، بجيك زحف يا ابو طاحون ولو. الله يخليك تجيب هالسكين، رح يقطع نفسي هلا بيحسبوني عليك زلمة. قل لي ليش بعت وراي وليش عم تسأل علي ابن حماي؟ قسما بالله ما بحكي ولا كلمة، لا تشرب كاسة شاي ولو انت دايس بساطنا ورقبتنا. سدادة.